غافر الذنب هو الله وحده، الله تعالى وحده المتصف بأنه يغفر الذنب. الله تعالى قال: ومن يغفر الذنوب إلا الله، ومن يغفر الذنوب إلا الله، معناه لا أحد يغفر الذنب إلا الله. ليس لأحد أن يقول لإنسان أخطأ هو معه: غفرت لك ذنبك، ولو أراد سامحتك. لا ينبغي، لأن مغفرة الذنب لا تطلب إلا من الله عز وجل.